اب بہت توجہ سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں جیسے پڑھاتا ہوں. اگر پڑھنے میں کوئی چکی ہو جائے تو کم از کم اس کو دھیان سے سن لیں، اس لیے کہ پڑھنا اور سننا دونوں کی ایک ہی برکت ہے. تو پہلے میں جیسے کہوں گا اس کو غور سے سننا، پھر اس کے بعد اس کو سب مل کر پڑھنا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قابل توبہ آدم یوم عاشورا، یا فارج کربی ذنونی یوم عاشورا، یا جامع شملی یعقوبہ یوم عاشورا، یا سامع دعوتی موسیٰ و ہارون یوم عاشورا، یا مغیث ابراہیم من النار یوم عاشورا، یا رافع ادریس الی السماء یوم عاشورا، یا مجیب دعوت الصالح فی الناقۃ یوم عاشورا، یا ناصر سیدنا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یوم عاشورا، یا رحمان الدنیا والآخرہ رحمہما صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وصلی علی جمیع الانبیاء والمرسلین وقضی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ وأتل عمرنا فی طاعتک ومحبتک ورضاک وأحینا حیاتا طیبہ وتوفنا علی الایمان والاسلام برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم بعز الحسن وأخیہ وأمہ وأبیہ وجدہ وبنیہ فرج عنا ما نحن فیہ. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرضا وزینۃ العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلہا نسألک السلامہ برحمتک یا ارحم الراحمین. وهو حسبنا ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ ملء المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرضا وزینۃ العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ. سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات
كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين وهو حسبنا ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش
لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلہا نسألک السلامہ برحمتک یا ارحم الراحمین وهو حسبنا ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین سبحان اللہ ملء المیزان ومنتہى العلم ومبلغ الرضا وزینة العرش لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلمات اللہ التامات کلہا نسألک السلامہ برحمتک یا ارحم الراحمین وهو حسبنا ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلى آلہ وصحبہ وعلى المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات اللہ والحمد للہ رب العالمین اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل سیدنا ابراہیم انکا حمید مجید